يعني انت مش بتاع جواز وخايف من المسؤوليه ومش قد تربيه عيال؟ حد جاب سيره تربيه دلوقتي؟ حد جاب سيره مسؤوليه؟ وبعدين مش لما تتربى انت الاول؟ محدش قال لك ربي عيال. مسؤوليه ايه؟ تصرف على العيال؟ محدش قال لك اصرف على، انت لاقي تصرف على نفسك. انا هطلع اشتم الداعمين كل يوم، بقول لهم حرام عليكم، عندي عيال عايزه اربيها، ادعموني، حرام عليكم. وادعي عليهم بقى واشتم، هم بيخافوا، بقول لهم حسب الله ونعم الوكيل فيكم. هم بيخافوا بقى من الحته دي، فهيبعتوا لنا دعم نربي بيه العيال. لكن انا وانت نخلف ونربي الاتنين مع بعض؟ لا، تو ماتش، تو ماتش. لا، ما هو انا هخلف يا رب، لكن الاتنين مع بعض لا، ونصرف عليهم كمان لا. ان شاء الله الداعمين هيصرفوا علينا كلنا.